السلام عليكم، شلونكم خالي؟ اول شي مبروك خلصنا امتحانات. ثاني شي لعنة الله على كل واحد سوى هاي الاسئلة. هسه اول شي خالي شو يسوي؟ تعال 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 حتى نرتاح نفسيا، هيجي نجيز على الامتحان. اها، وخلصت الامتحانات. لا ما طالعه، المهم انا جزيت هذا. إيه، خلصت الامتحانات. طبعا حاليا اول شيء سويته انه راح اخذ راحة 3 ايام، ابدي، لا، راح اخذ راحة يومين وابدي قرايه للانجليزي. طبعا ما بأجل بس انجليزي، ابدي له قرايه يوم 4 بهذا الشهر. سويت له خطه شقاقيه. طبعا شلون راح اقرا؟ دقيقة خليني اراويكم خطه. شوف خلاص، شوف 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 شوف، اوبا، اخلص 4/9. طبعا راح يقول لي وين unit 4 و unit 8؟ خلاص، unit 4 و unit 8 اكلهن الواوي. لا، بس انا سويت بالغت بوقت هذين اليونتات، يعني مثلا ال unit الاول ما اعتقد اطول بيه 10 ايام لان القواعد كلها مضبطها عندي، بس الانشاءات والقطع. نفس الشيء unit 2، نفس الشيء unit 3. فحبيبي والله هاي الخطة ان شاء الله اخلص حتى قبل 4/9، بما ان جدول ما نازل بعده، فهاي هيك هبد ما عندي توقعات. المهم خلاص، شلون قرايتي؟ راح المحاضرة ساعة واسج ساعتين، ويعني 3 ساعات اقرا باليوم، وباقي الوقت حبيبي والله الحرية الحريه. طبعا قواكم الله وعاشت ايدكم وصلتوا لهنا حرف اي. فخالي انتظروا الايام الجايه، راح ينزل فيديو شقاقي، حرفيا شقاقي، راح اشتغل عليها اليومين كلها وقت راحتي. وطبعا خال هاي اللحظة مرتقبه صار 3، لا، سنتين وشهر. خرب انه عود انا كان ببالي من اول سنة اطلع من الدور الاول. سنة من ثاني سنة ما طلعت من الدور الاول. طبعا الفيزياء تاجلها صراحه، بس حرفيا ما عندي طاقه، ما عندي طاقة ان اقراها. يعني امس لحد الساعة ب5 هيك حسيت لو 50 بس اريد اطلع. طبعا ان شاء الله بلكت درجتي ما تقل عن 90 ان شاء الله، وعسى ولا على فوق ال90. اكو سؤال بعض، اكو سؤال ما راح اقول من هو حتى ما حد يقول لي الجواب شنو. سؤال يعني الجواب حرفيا الفته من فهم السؤال، ف اذا جاوبته صح ان شاء الله فوق ال90، اذا ما جاوبته صح بلكت تجي 90. وحبيبي والله عاش العراق. يلا خالي تيم ولا والتوفيق، انتم مأجلين دور ثاني، ان شاء الله الله يسهل عليكم ويجيبوا لكم اسئلة اسهل، لان الاعداد صارت كلش هوايه، غصبا عليهم راح يجيبون اسئلة متوسطه عن تمشون. يلا بوساتي، ثم الله.